أكد متحدث عسكري أمريكي أن صاروخا إيرانيا أسقط طائرة عسكرية تابعة للبحرية الأمريكية فوق المياه الدولية. وكانت القوات الإيرانية قد أعلنت في وقت سابق عن أن دفاعاتها الجوية قد أسقطت طائرة تجسس أمريكية مسيرة، قائلة إنها اخترقت مجالها الجوي. وبحسب التلفزيون الرسمي الإيراني فقد تم إسقاط الطائرة المسيرة بنيران الدفاع الجوي، وذلك لدى تحليقها في محافظة هرمزجان جنوب شرق إيران.